The question is very simple. The transformation took place in Medina, how people changed, their characters. What did the Prophet ﷺ do to change the people and the character and then their vision and then becoming world leaders? هذا التحول هو نتيجة للنبوة. ظهرت النبوة وظهر النبي صلى الله عليه وسلم ونزل القرآن الكريم. فالوحي والقرآن هو من عند الله سبحانه وتعالى، والنبي صلى الله عليه وسلم كان هو المثال الحي للقرآن. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، هو المثال الحي للقرآن. فتعاليم القرآنية والنموذج النبوي هذا هو أساس هذا التغير. فالقرآن كان يقدم القيم الجديدة والتعاليم، والنبي صلى الله عليه وسلم كان ترجمة لذلك بحياته وبحركاته وسكناته. سئلت عائشة عن خلق النبي صلى الله عليه وسلم، قالت كان خلقه القرآن. لكن يمكن أن نركز على الإيمان والسكينة. روح الإيمان. النبي صلى الله عليه وسلم ما غير عمل أحد، كان فيهم تجار، كان فيهم مزارعون، الزراعة، كان نجارين، كل أحد بقي على عمله. لكن الذي وقع الجديد هو الروح التي بثت في هذا العمل. أصبح العمل كله بطاعة الله وبجهاد. عقد الأخوة بين الناس، أخوة بين المهاجرين والأنصار، فكسر العصبية الجاهلية. كانت الأخوة أساس المجتمع، مجتمع متآخي في السلم الاجتماعي. الشيء الثاني هو أن النبي صلى الله عليه وسلم كان مدرسة. كان الصحابة يجلسون للسماع منه، وكان واحد إذا تغيب يطلب آخر أن يجلس مكانه حتى ينقل إليه ما سمع من النبي صلى الله عليه وسلم. فكانوا كل يوم هم يزدادون علما مما يبثه النبي صلى الله عليه وسلم، مما ينزل على النبي صلى الله عليه وسلم. فبث روح السكينة في المجتمع، وبث روح الأخوة والمحبة في المجتمع، وروح الإيمان والإخلاص في العمل. كل هذه جعلت روحا جديدة يحيا بها الناس. هذه الروح الجديدة هي التي جعلت المجتمع الجديد يبرز في المدينة. روح الإيمان هي أساس المجتمع المدني، ووضوح الهدف، وضوح الأهداف. النبي صلى الله عليه وسلم كان يمثل هذا المثال الذي يجتمع حوله أصحابه جميعا. كيف نرجع إلى هذا المثال وإلى هذه الأخلاق النبوية التي هي محفوظة لكنها من مثل أعلى؟ يمكن للناس دائما أن يجدوا هذا المثل في القرآن وفي سنة النبي صلى الله عليه وسلم. إن تخليق المجتمع يمكن أن يكون فقط باللقاء بين الحاكم والحكيم. إذن الرسالة هي رسالة أخلاقية، ليست تغييرا للمجتمع إلا من خلال الأخلاق، وليس تغييرا للمهن، وليس تغييرا للأعمال. النبي صلى الله عليه وسلم يغير عملا بمهنة من كان تاجرا بقي تاجرا، لكنه هو تغيير للنفوس. لا بد من تغيير النفوس حتى يتغير المجتمع. المبدأ الأخير هو الطاعة، طاعة الناس للنبي صلى الله عليه وسلم. جاء رجل إلى قوم يشربون الخمر، قال سمعت أن النبي عند النبي صلى الله عليه وسلم حرمها، وكلهم أراقوا الخمر في الشوارع في المدينة. هذا المبدأ الطاعة مبدأ أساسي في حياة المجتمعات. إذن هو قل كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. واتباع النبي صلى الله عليه وسلم هو السر وهو الكيمياء. محبة الله هي اتباع النبي صلى الله عليه وسلم.